راه انا ما باغيش نموت اخويا، ما باغيش نموت. صاحبي لقيت الناس ميتين ومقردين ومنهم كتخرج ديك الريحه، وكانت الصدمه قويه بزاف لدرجه ايوب غادي يطيح للارض وغادي يبدا يبكي. السلام عليكم يا احلى متابعين عندي في القناه. في هذه الفتره اللي غبرت فيها جاوني بزاف ديال الرسائل في الانستغرام وفي الفيسبوك، والاغلبيه تيقولوا لي فوكاش غادي تلوح لينا الجديد راك غبرتي، وكاين منهم اللي قالوا لي ان شفنا الفيديوهات ديالك كاملين وعاودناهم بغينا الجديد، وكاين اللي كيسول انني فين غبرت واش واقعه شي حاجه. الحمد لله ما واقعه حتى شي حاجه. وعلاش غبرت هو انني كنوجد لكم لرمضان، وهاد القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم انها كانت مبرمجه باش تعاود في رمضان. وملي شفت هاد الكميه الكبيره ديال الرسائل حفزاتني باش انني ندير لكم فيديو في اسرع وقت، واختاريت لكم هاد القصه اللي انا شخصيا عجبتني وعلى حساب الراي ديالي الشخصي بانها افضل قصه تعاودت في القناه ديالي الى يومنا هذا. هادشي تيبقى الراي ديالي الشخصي، وانتوما شاركوني في الراي ديالكم ملي تشوفوا القصه. واللي غادي يتبع معايا القصه من الاول حتى الاخر يكتب رقم 555 في الكومونتير، وهكا غادي نحسب شحال من واحد غادي يتبع القصه من الاول حتى الاخر. واللي مازال ما متابعنيش في الانستغرام وفي الفيسبوك يهبط دابا اللين في الديسكريبسيون يصيفط لي ميساج راني كنجاوب كلشي. كثره التواصل الناس اللي كيعجبهم المحتوى وليت كنحسبكم فحال عائلتي، وبزاف منكم عرفتم على طريق هاد الرسائل هادي. بغيتي تتعرف عليا عن قرب مرحبا بك، صيفط لي ميساج وراه تلقاني معاك. قريب ان شاء الله غادي ندير لكم مجموعه في الفيسبوك باش نديروا عائلات حنا بوحديتنا ونشاركوا القصص ديالنا، حتى الحاجه اللي كانت تفوج علينا مرحبا بها. المهم قريب ان شاء الله غادي ندير لكم مجموعه وغادي نعلن عليها في فيديو. يلا اللي اول مره يشوفني فانا كننزل قصص واقعيه واحداث غريبه، ما عليك غير دير سبسكرايب وفعل الجرس باش يوصلك اي فيديو جديد. بلا ما نطول عليكم صليوا على النبي ويلا نبداو. قصتنا غادي تبدا مع واحد الشاب اللي سميتو عمر في عمره 32 عام، وهاد القصه غادا تطرالو هو وصحابه اللي هما ايوب واحمد وصلاح. واحد النهار قرروا باش انهم يسافروا لواحد الغابه كانت بعيده عليهم بزاف، واللي وراها لهم هو صلاح، وبانها غابه زوينه فيها اللاك والناس بزاف اللي كيتريبيو فيها وكيمشيو يدوزوا وقت زوين، وبان الجو ديالها صحي ونقيه. الدراري مولفين انهم كيسافروا مجموعين الا صلاح اللي يلاه غادي يتعرف عليه عمر على طريق ايوب واحمد. يعني عمر ما كانش كيعرف هاد صلاح شكون هو حتى تعرف عليه لمده ديال 2 سيمانات. وصلاح تاقلم مع الدراري بسرعه كبيره ولاو صحاب كاملين. الغابه ملي وراها لهم صلاح عجبات الدراري وقرروا باش انهم يمشيو ليها. المهم جا النهار اللي غادي يسافروا فيه، وجدوا كل شيء وجمعوا الاغراض وداروهم في الطوموبيل ديال عمر، ولكن ما كانوش عارفين بان داك النهار غادي يدوز عندهم مشؤوم وما عارفينش اشنو كيتسناهم من بعد. وشدوا الطريق بالليل باش يوصلوا في الصباح بكري. عمر هو اللي كان سايق بهم، طالقين المزيكا وكل شيء ضاحك وناشط، وكانوا فرحانين بانهم اول مره غادي يمشيو لهذيك الغابه. وعلى ما وراهم صلاح بانها غابه زوينه فيها الجبال فيها اللاك فيها الناس يتريبيو، ممكن انهم يتعرفوا على ناس وحدين اخرين، وفيها بزاف ديال الحوايج اللي زوينين. هما غادن في الطريق حتى فاتوا 100 كيلومتر. عمر هو يقول للدراري سمعوا الدراري اش بان لكم نرتاحوا شويه في واحد الفيلاج اللي قريب لينا، نتعشاو ونرتاحوا شويه من بعد نكملوا الطريق. كيف جاتكم هاد الفكره؟ وايوب حتى هو هو يرد عليه اخويا راني عييت حتى انا وما كرهتش نرتاح شي شويه ونيطرا فيا الجوع. والدراري كاملين عياو وبغاو يرتاحوا. وصلوا لذاك الفيلاج وعمر بلاصه الطوموبيل، وصلاح ديك الساعه كان ناعس وهما يفيقوا. مشاو تعشاو وارتاحوا شويه. ملي ارتاحوا سالاو عمر هو يقول للدراري ارتاحي شي شويه ويلا نكملوا طريقنا. الدراري مشاو للطوموبيل. ملي وصلوا عمر بغى يديماري الطوموبيل ما بغاتش ديماري ليه، هو يخرج من الطوموبيل ومشى فتح الكابو ديالها. من موراها عيط على ايوب حيت كيفهم في الميكانيك. هبط ايوب وهو زعفان، واش حنا جينا نفوجو ولا جينا نخدمو؟ وديك الساعه عمر بقى تيموتيفي في ايوب. اصاحبي لما صايبتي لينا شاد الطوموبيل راه غادي نبقاو هنايا وحنا مازال تابعنا الطريق طويله. صافي الله يحفظك لما قالت لينا هاد الطوموبيل هادي. وهنايا ملي تعطل ايوب هو كيصايب في الطوموبيل خرج صلاح وحتى هو زعفان ومع مفروح شويه قال لهم يا قلت لكم نمشيو في الكار ما كتسمعوش. احمد صدقوا في راسو صلاح ويقول ليه صاحبي واش نتايا مكلخ
راه انت اللي وريتينا هاد الغابه وما كيدوزش منها الكار. وايوب ما تيصايب في الطوموبيل ونقير عليه وهو يغوت عليهم. واش حال فيكم وخليوني نصايب هاد الخرشاشه، صدعتوني فيكم غير الهضره. الا كنتو غتعاونوني اجيو عاونوني، ما كنتوش غادي تعاونوني صافي سكتوا. المهم بقاو شويه ديال الوقت ايوب هو يصايب لهم الطوموبيل. الدراري ملي شافوا الطوموبيل ديمارات فرحوا وهما يركبوا في الطوموبيل وكملوا الطريق ديالهم. هما غادرين في الطريق كلشي ناس في الدراري الا عمر اللي سايق وكيتصنت للراديو. ووصلت ديك الساعه الوحده ديال الليل تقريبا وعمر غادي في الطريق، وديك الطريق ما فيها حتى شي واحد غير الخلا والقفار. شويه عمر وصل لواحد المفترق ديال الطرق وشاف السميه ديال الغابه اللي غادي يمشيو ليها مكتوبه على واحد البلاكه مصديه، وشاف البلاكه وقال مع راسو الا دز من الطريق غادي نختصر وغادي نوصل دغيا للغابه، واصلا انا عييت وخاصني نرتاح. وإلا مشيت حتى للمدينه ودرت الغابه غادي طوال عليا الطريق بزاف. هنا عمر شد ديك الطريق واللي اول مره غادي يدوز منها، وكانت كامله غادا غير الشجر، لا طيران يطير ولا وحش يسير. هو غادي في الطريق حتى تيفيق ايوب، هو يقول له مالك صاحبي دخلتي من هنايا؟ عمر رد عليه قلت ندوز من هنايا باش نوصلوا بكري شويه، راه الطريق عياتني وبدا كيجيني النعاس. ايوب هنايا بقى فيه عمر، هو يقول له صافي اعطيني نشد عليك السوقان وانت يرتاح شي شويه. هو يقول له عمر شكرا اخويا ايوب، عارفك ما عندكش مع الطريق بالليل، حيت ايوب عنده نظر قليل في الليل ويقدر يدير بهم شي كسيده. هنايا ايوب سمع بكلام عمر ورجع في حاله اللور وكمل نعاسو. الطريق كانت خايبه بزاف وتقول واش فيها حس الطوموبيلات، وحتى من الكلاب ما كاينينش، وتقول غير هما اللي كاينين في ديك الارض. وشويه ديال الوقت كيحس عمر بان الطوموبيل غادي توقف، فرانا ووقف وبدا الدخان كيخرج من التحت ديال الكابو. وهنايا عمر غادي يفيق الدراري كاملين ومشى عند ايوب هو الاول. ايوب فيق، راه البرويطه عاوتاني دارتها ما عرفتش مالها. وفيق ومساخط الوالدين. الدراري ناضوا وهما مخلوعين اش كاين. وعمر رد عليهم راه وقفات بين الطوموبيل وفي هاد الخلا وما كاين حتى شي واحد هنايا. ولكن هنا ايوب تعجب، هو يقول لهم انا صايبت الطوموبيل بيديا فاش كنا في داك الفيلاج، كيفاش حبسات دابا؟ خرج عاوتاني ايوب للطوموبيل، فتح الكابو وهو يخرج الدخان بزاف منه، ويدور لعند عمر اصاحبي الطوموبيل سخنات بزاف وما وقفتيش حتى دير الماء في الرادياتور. هو يقول للدراري بان الطوموبيل سخن ليها الموتور وخوات من الماء. وهنا عمر كل شيء غادي يرجع له اللومه. واحمد حتى هو غادي يتعجب كيفاش ان الطوموبيل خوات من الماء وانا اللي عمرت الرادياتور بيديا. وهنا عمر غيقول لهم غيكون غير شي فويت وقع في الرادياتور عليها خوات من الماء دغيا. وهنايا صلاح غادي يمشي للكوفر ديال الطوموبيل باش يجيب القراعي ديال الماء ويعمروا الرادياتور ويكملوا طريقهم. ملي مشى صلاح باش يجيب الماء تصدم، لقى القراعي ديال الماء خاويين. وهو يقول لهم والدراري شكون اللي خوا القراعي ديال الماء؟ وانا اللي عمرتهم بيدي ملي كنا في الفيلاج. الدراري هنا غادي يسخطوا، لا صاحبي ما تقولهاش، واش غادي نبقاو هنايا؟ وهاد الطريق هادي ما فيها لا فيلاج لا دار غير الشجر والصخر. وايوب هو يهضر مع الدراري قال لهم شنو المأمول دابا؟ واش غادي نبقاو مربعين يدينا؟ اجي نقلبوا على شي بلاصه فيها الماء نعمروا الماء ونجيبوه نخويو في الرادياتور ونكملوا طريقنا. وهنا عمر غادي ينطق ويقول لهم شوفوا الدراري الا ما كانش الماء راه بقينا هنا. ويشوف في الساعه وقال لهم الدراري الجوج دابا ديال الليل، المشكل شكون اللي غادي يقدر يدوز من هاد الطريق في هاد الليل هذا؟ هو يعاود يقول لهم الدراري نسيت ما قلت لكمش واحد الحاجه، انه هاد الطريق هادي لقيتها بانها مختصره للغابه اللي غادي نمشيو ليها وانا نشدها، وما كانش كيسحب لي انه غيوقع لينا هاد المشكل هذا كامل، وكنت باغي غير نوصلكم دغيا. احمد غادي يرد على عمر وغادي يقول ليه علاش اصاحبي دوزتينا من هنايا فيها غير شجر والظلام وحس بنادم ما كاين. جبدوا البورطابلات باش الله وعسى يقلبوا على شي واحد يعاونهم، ولكن الريزو ما كانش ديك الساعه. هو يقول لهم عمر الدراري ما كاينش الريزو باش نهضروا مع شي واحد يعاوننا ونعلموه باللي حنا حاصلين هنايا. في ديك الساعه كان الظلام والثقيل فيه غير الصوت ديال الشجر كيحركوا الريح. عمر هنايا بدا تيهدأ الوضع شويه وقال للدراري شوفوا ما تخافوا من والو، هادشي راه تيوقع وغادي نخرجوا من هنايا سالمين ان شاء الله، خاص غير الصبر. وهنا غادي يفرق المهام على الدراري.
ايوب وصلاح بقاو هنايا في الطوموبيل، وانا واحمد غادي نمشيو نقلبوا على الماء، ولا شي وحدين ساكنين هنايا يامروا لينا القراعي. ايوب غادي يتفق مع عمر وغايقول له صافي سير اخويا عمر، احنايا نجلسوا هنا في الطوموبيل نحضوا بلا ما جيتو. ولكن صلاح ما بغاش يبقى في الطوموبيل مع ايوب، وقال لهم الدراري راه ما خصناش نتفرقوا وخصنا نبقاو مجموعا حتى يبان شي واحد دايز من هنايا. وعمر هنا رد على صلاح قال له صاحبي غير صبر، غادي نمشيو نقلبوا على الماء فين ما كان وغادي نجيبوه ونكملوا طريقنا. مشى عمر واحمد في الطريق باش يقلبوا على الماء، وما كيسمعوا حتى شي حاجه من غير صوت الشجر اللي كيحركوا الريح. وهما غادين في الطريق حتى كيسمعوا باب كيتزدح بالجد بسبب الريح، هما يتبعوا داك الصوت حتى وصلوا لهذيك البلاصه اللي كيتزدح فيها داك الباب، ولقاو انها ستاسيون ديال ليسانس قديمه كلها مصديه والطوموبيلات ما خدامينش فيها، يعني واقفين وخرده كما تنقول، وحتى واحد ما كان تما كاين. هنا عمر غادي يهضر مع احمد وغيقول له هاد ستاسيون مهجوره، اش بان لك ندخلو ممكن نلقاو فيها الماء. احمد رد عليه وهو خايف، لا اصاحبي انا هاد البلاصه ما مرتاحش ليها، يلا نقلبوا في شي بلاصه واحده اخرى. في ديك الساعه ايوب وصلاح كيتمناو باش الدراري يلقاو الماء وما يتعطلوش عليهم، وايوب غادي يهضر مع صلاح وغادي يقول له اصاحبي الدراري تعطلوا، وصلاح هو يرد عليه اصاحبي هاد الخرجه باينه من الاول اوجه فحالك ما مرهم. وعمر خلى الطريق اللي عامره ومشى لهاد الطريق الكحله واللي محال واش الناس ساكنين هنايا. وملي كان صلاح وايوب كيهضروا كان عمر واحمد كيتشاوروا واش يدخلوا لهاديك ستاسيون ولا لا. ولكن واخا عمر كان باغي يدخل لهاديك البلاصه، احمد ما كانش مرتاح لهاد الفكره وقال له اصاحبي بلا ما ندخلوا هنايا يلا نقلبوا شي ولا شي بلاصه واحده اخرى صاحبي اللي نلقاو فيها الماء، اما لا دخلنا هنايا غير غادي نضيعوا الوقت وكاين غير الظلام وممكن تقيسنا شي حاجه شي عقرب ولا شي حناش، اللهم نبعدوا من هنا. ولكن عمر ما كانش مفك من هذيك البلاصه حتى يدخل ويشوف اش كاين، حيت هذا هو الحل اللي عنده. وبصراحه كانت البلاصه كتخوف بزاف بحال الافلام ديال الرعب اللي كنتفرجوا فيهم، غير هاد البلاصه هادي كانت حقيقيه. عمر هنا بدا كيقنع في احمد باش يدخلوا لديك ستاسيون وقنعوا. المهم دخلوا كان عندهم احساس بالخوف، وعمر ما كانش كيبغي يبين بانه خايف باش ما يتخلاش احمد حتى هو. ملي دخلوا لديك البلاصه كانت فيه واحد الريحه اللي خانزه بزاف، واحمد عاوتاني هدر مع عمر وقال له عافاك اخويا يلا نخرجوا من هاد البلاصه هادي راني ما مرتاحش فيها وما عجبانيش، وان راه شي حاجه ميته هنايا ومخنزه الدنيا. وعمر هنا بدا تيهدن شويه احمد وقال له ممكن يكون شي كلب ولا شي مش اللي مات هنايا، ما تخافش يا صاحبي راه انا معاك. المهم دفعوا الباب وبداو تيقلبوا على الماء، ومع الظلام والخوف كانوا في واحد الحاله اللي يعلم بها الله سبحانه وتعالى. كان كل واحد فيهم كيبين بانه مرتاح وما خايفش في الوقت اللي كان عمر واحمد في الستاسيون. وفي الجهه الاخرى ايوب ما قدرش يصبر حيت تعطلوا الدراري بزاف، وخرج من الطوموبيل بعد شويه قدا حاجته ورجع. ملي رجع قال لصلاح انا راه غادي نمشي نقلب على الدراري، يلا الا بغيتي تمشي معايا. صلاح قال له لا اصاحبي ما تمشي حتى شي بلاصه، خلينا هنا حتى يجيو الدراري راه شويه وغادي يجيو، راه يقدروا يكونوا لقاو الماء وهما جايين، وإلا مشينا غيجيو هما ما غاديش يلقاونا وغيوليو يقلبوا علينا حتى هما وغادي نتلفوا وما غنديروا حتى شي حاجه. ايوب ما بغاش يسمع لصلاح وقال له شوف اخويا انا غادي نمشي نقلب عليهم، بغيتي تبقى هنايا بقى، المهم تهلا ليا في راسك. هنا صلاح ملي شاف ايوب غادي هو يمشي يتبعو، وهما غادن في الطريق وتيغوتوا احمد عمر فينكم، ولكن حتى واحد ما سمعهم حيت كانت الغابه كبيره بزاف وايوب ما كيشوفش مزيان في الظلام. شاد في صلاح وغادن وهما تيقلبوا، المهم يلقاو احمد وعمر. بدا كيدخلوا لوسط الغابه وصلاح شدوا الخوف وهي تلف عليهم الطريق باش يرجعوا للطوموبيل. وهنا صلاح غادي بدا يغوت على ايوب، صاحبي واش ما كفاكش عمر اللي وصلنا لهاد الخلا وحطنا، بقيتي غير انت اللي تلفتينا حتى على الطوموبيل وما عارفينش حتى كيفاش غادي نرجعوا ليها، والدراري ممكن يكونوا رجعوا للطوموبيل وما لقاوناش، احنا تلفنا هنايا بقيتي على خاطرك. ايوب هنا غادي يرد عليه بواحد العصبيه، وسد فمك خلينا نشوفوا كيفاش نديروا باش نخرجوا من هذا المشكل هذا. الوقت اللي كان تيتناقر ايوب وصلاح كان عمر واحمد
تيقلبوا على الماء في ديك السطاسيون. وشويه الوقت عمر دور البيل لواحد الجهه باش يقلب على الماء حتى كيتصدم بواحد الحاجه، وهاد الحاجه ما كانوش كيتوقعوا الدراري انها تحصل، انهم لقاو الناس ميتين في السطاسيون ومقردين. هنا عمر ملي غادي يشوف هذاك المنظر غادي يخرج وهو كيغوت. هنا غادي يتبعوا احمد ومع فيه الخوف، زاد الخوف عليه وكان غادي يموت. غادي عمر كيغوت وتابعوا احمد. اشنو كاين؟ قول لي اشنو كاين وشنو شفتي؟ عمر ملي غادي يبعد شويه على ستاسيون غادي يوقف وغايبدا ينهج. صاحبي لقيت الناس ميتين ومقردين ومنهم كتخرج ديك الريحه. احمد ملي سمعو قال له اشنو؟ كيفاش الناس ميتين ومقردين؟ يلا اخويا نرجعوا للطوموبيل لعند الدراري ونخبروهم اشنو واقع، نشوفوا كيفاش باش نحيدوا من هذه المحنه هذه، راحنا في ورطه كبيره. وهنا احمد وعمر غادي يمشيو في طريقهم وهما راجع للطوموبيل، ومعاهما غادي في الطريق احمد كيسول عمر تيقول له في نظرك شكون اللي يقدر يكون قاتل دوك الناس تماكين؟ وحتى عمر دخلوا الشك، ما عرفتش، ممكن يكون شي واحد كاين معانا في وسط الغابه، حتى هادوك الناس اللي ميتين انهم ما ميتينش في واحد الوقت اللي طويل، يعني في وقت قصير بحال ما كان نهار ولا يومين، يعني معانا شي قتال هنا في الغابه. هنا الدراري عالم بهم غير الله وبغاو يمشيو في اقرب وقت للطوموبيل باش يخبروا الدراري، ومع غادي يوصلوا للطوموبيل ما غيلقاوش الدراري، وغادي يلقاو واحد الحاجه اللي غادا تزيد تصدمهم، ان في الزاج اللوراني ديال الطوموبيل غادي يلقاو مكتوب بالدم ما غاديش تمشيو من هنايا. يعني هذاك القتال جا الطوموبيل وكتب ليهم بالدم في الزاج اللوراني ديال الطوموبيل. احمد وعمر ملي شافوا الدراري ما كاينينش في الطوموبيل بان هذيك الكتابه كاينه تماك، عمر هو يقول احمد فين هما الدراري؟ قال له احمد تا انا براسي ما عارفهمش فين كاينين، راني كنت معاك، ممكن انهم يكونوا ضاحكين معانا. وهنا احمد غادي يمشي وبدا يغوت للدراري، صلاح، ايوب، فينكم؟ حيدوا من هاد الضحك هذا، راه حيت حنايا في واحد المشكل اللي كبير بزاف، واجيو نقولوا لكم شنو لقينا. ولكن ما جاوبهم حتى شي واحد، والدراري زاد الخوف ديالهم. عندك يكون هذاك القتال جا وقتل الدراري، وحتى الريزو ما عندهمش باش انهم يعيطوا على شي واحد يجي يعاونهم. وفي الجهه الاخرى ايوب وصلاح كيتمشاو في وسط الغابه وكيقلبوا على الطريق باش يرجعوا للطوموبيل. حتى لشويه ديال الوقت صلاح غادي يشوف واحد الحاجه اللي غريبه، انه غادي يشوف واحد واقف وهاز في يدو منجل. صلاح ملي شاف هذاك المنظر بقى غادي كيجري وكيغوت، ايوب هرب، ايوب هرب. ايوب ما فهم والو، بقى غادي يتابع صلاح. وايوب مع ما كيشوفش مزيان قال له افاك بقى معايا اخويا، راه ما كنشوفش مزيان، اشنو شفتي؟ قال له صلاح تبعني واسكت، جري ما تحبسش. وما غادن كيجري وصلاح تيقول يا ربي اش داني علاش مشيت لهاد الغابه هادي. وايوب تا هو مخلوع تيقول له غير سكتنا صاحبي وخلينا باش نقلبوا على الدراري. المهم بقاو تيجريو حتى بعدوا شويه على هذاك السيد اللي شافوه هز منجل. وهنا ايوب وصلاح بقاو تيقلبوا على الطريق اللي تديهم للطوموبيل ويلقاو الدراري ويعلموهم بهذاك الشيء اللي شافوا. وفي الجهه الاخرى احمد وعمر خافوا للدراري وقرروا باش انهم يمشيو يقلبوا عليهم. عمر طاحت عليه واحد الفكره وقال احمد شوف، كل واحد يشد فينا طريق غير ما نبعدوش على الطوموبيل، والطريق اللي مشيتي ليها علمها باش ما نتلفوش على الطريق. احمد هنا كان خايف شي شويه وقال له علاش لا نمشيو حنا بجوج ونقلبوا عليهم بجوج. وقال له عمر الا مشينا بجوج غادي نطولوا في الوقت، اللهم انت سير في الطريق وانا في الطريق وهكا غادي نلقاوهم دغيا. احمد قبل بالاقتراح ديال عمر وهو يشد الطريق وعمر حتى هو شد الطريق وبداو كيقلبوا على الدراري وهما غادن وكيعيطوا لهم ايوب صلاح فينكم، ايوب صلاح فينكم. وفي الجهه الاخرى ايوب وصلاح عياو وقرروا باش انهم يوقفوا شويه ويرتاحوا. هنا صلاح غادي يقول ايوب ما تخافش، حنا راه بعدنا على هذاك خونا وغادي نكونوا ودرناه علينا، الا كان تابعنا اجي نتخباو في هذا الربيع اللي بين الشجر. وقرروا باش انهم يجلسوا في ذاك الربيع ويرتاحوا شي شويه، وملي يرتاحوا عاد يكملوا الطريق. صلاح بدا تيقول ايوب وهما جالسين في ذاك الربيع غير سمح لي غوت عليك اخويا ايوب قبيله. ايوب رد عليه
لا اصاحبي راك خويا ما تقولش هكا، غير انا خفت لا تكون واقع للدراري شي حاجه ومشيت انا وياك كنقلبوا عليهم. غير الله يخرج هاد العاقبه بخير وعلى خير. وشويه ديال الوقت ايوب بدا كيسمع شي صوت ديال شي واحد كيغوت، وملي بدا يقرب ليهم بدا كيسمع ايوب صلاح فينكم. وهنا ايوب غادي يعرف بان صوت عمر هذاك، وهو يخرج بالفرحه مشى لعنده وهو يأنقو، وبدا تيقول له عمر فين مشيتو اخويا تعطلتو علينا، وفين هو احمد؟ ويقول له عمر ملي جينا حنايا وما لقيناكوش في الطوموبيل قررنا انا واحمد باش كل واحد يشد الطريق ونقلبوا عليكم، هكا غادي نقربوا الوقت شويه باش نلقاوكم. وهو يقول له عمر شوف اخويا ايوب ما نخبي عليك والو، ملي كنا نقلبوا على الماء لقينا واحد ستاسيون مهجوره وحنا نمشيو ليها، ملي مشينا دخلنا ليها وكنقلبوا على الماء نتفاجئوا لقينا ناس مقتولين ومقردين وخارجه منهم واحد الريحه اللي خانزه، والوقت باش تقتلوا ما كانش بعيد بزاف، يعني نهار يومين. وهذا الشيء ما كيبشرش بالخير وكيعلمنا بان راه كاين شي واحد معانا هنا في الغابه. ايوب ملي سمع هذا الشيء هو يتصدم، قال له اشنو؟ قال له عمر اي اخويا راه معنا شي واحد هنايا قتال. وملي طلعنا عندكم الطوموبيل لقينا في الزاج اللوراني ديال الطوموبيل ما غاديش تمشيو من هنايا، واش نتوما اللي كتبتوا هذا الشيء هذا باش تضحكوا معانا؟ ويصدموا ايوب لا ماشي حنا اصاحبي. هنا عمر غادي يعرف بان راه شي واحد كاين تماك، وزاد اكد ليه ايوب قال له خويا عمر انا نقول لك واحد الحاجه، انه فاش كنا تنقلبوا عليكم انا وصلاح، صلاح هو يشوف واحد واقف وهز في يده منجل وحنايا نهربوا وجينا لهاد البلاصه هاد. ويقول له عمر يعني راه كاين شي واحد هنايا وحنا راه في خطر كبير، خاصنا نقلبوا على احمد ونعلموه بهذا الشيء اللي كاين. وعمر هو يسول ايوب فينا هو صلاح، وهو يقول له ايوب ونسيتو داك المصيبه، مع سمعت صوتك بلا ما نحس خرجت لعندك ونسيتو. وهنا ايوب يبدا يعيط على صلاح، صلاح غير خرج راه غير عمر هذا. ولكن صلاح ما كيجاوبوش. عمر غيقول ايوب مال صلاح ما كيهضرش، واش واقع عليه شي حاجه؟ ايوب غادي يقول له راه هذاك غير الخوف فيه وغيكون سخفان في هذيك البلاصه. في ديك اللحظه عمر بقى واقف في بلاصتو ومشى ايوب لعند صلاح باش يشوف اش واقع عليه. وملي كيوصل للربيع وتيقلب فيه ما كيلقاش صلاح. فين مشى؟ هنا ايوب غادي يتصدم ويبدا يعيط على عمر، عمر صلاح فين مشى؟ راه ما كاينش. عمر هنا عقلو حبس، فين غادي يكون مشى هذا؟ وعمر هو يمشي عند ايوب كيجري، اشنو واقع اخويا ايوب؟ فين صلاح؟ كيفاش صلاح ما لقيتيش؟ فين غادي يكون زاد؟ وهنا ايوب بدا كيقلب في البيل على البلاصه اللي كان فيها هو وصلاح، هو كيقلب حتى كيلقى البورطابل ديال صلاح. هو يوريه لعمر وقال له عمر شوف اخويا راه كاين غير البورطابل ديال صلاح هنايا، وصلاح ما عرفناش فين مشى، والخلعه شدوهم من رجليهم وخافوا على صلاح لا تكون واقع عليه شي حاجه. وهنا ايوب بدا تيقول له ياك ما اخويا يكون مول المنجل هذا هو اللي دالينا صلاح. عمر رد عليه نتمنى تكون غلط اخويا ايوب، حيت هادشي اللي كاينين فيه حنا دابا راه مشكل كبير وكبير بزاف. يلا اخويا نمشيو نقلبوا على الدراري، واللي لقيناه انه نخليوه معانا وما نفرقوش. عمر غادي يقول ايوب بان هادوك الناس اللي مقتولين في السطاسيون واللي قتل دوك الناس وقردهم. وهنا ايوب غادي يبدا يدخل ويخرج في الهضره. صلاح يكون مات؟ لا ما يمكنش ياك اخويا عمر، ما يقدرش يكون يقتلوا دابا ياك، راه انا ما باغيش نموت اخويا، ما باغيش نموت. بحال شي واحد فيه شي حاله نفسانيه كيهضر مع عمر. هنا عمر حاول بدا يهدنو، قال له شوف اخويا راه كلشي غيولي هو داك، ممكن ان صلاح مشى يقضي حاجته ولا شي حاجه وتلف علينا ولا شوف شنو واقع له. هنا الدراري بجوجهم بدات كتجيهم الخلعه وقرروا انهم يقلبوا على الدراري، واللي لقاو في الدراري يبقى معاهم وما يفرقوش. هنا عمر وايوب غاديين يبداو يقلبوا في الغابه على الدراري، وهما غادين في الطريق عمر من البعيد غادي تبان له شي حاجه معلقه في الشجره، وغادي يبدا يحقق فيها وغايقول ايوب بانه شاف شي حاجه غريبه في هذيك الشجره. ومع ايوب ما كيشوفش مزيان قال له اخويا ما شفتش. وهنا غاديين يبداو يقربوا لهذيك الشجره، وملي غاديين يوصلوا ليها غادي يتصدموا من هذاك الشيء اللي شافوا، وما كانوش كيتوقعوا انها غتوقع ديك الحاجه. رجليهم فشلوا عليهم وكانت الصدمه قويه بزاف لدرجه ايوب غادي يطيح للارض وغادي يبدا يبكي.